قصيدة باسم رسالة شرف. أريد أرسل رسالة لكل بشر مسؤول، أريد أرسل رسالة لكل بشر مسؤول، وزير وحاكم وغايد بديوانه، ملينا وتعبنا الفرقة ما تنشال، البشر جايز خطاه يتهدى ويانا. مو كل من زلف يتحاكم بتنكيل، التعدى العيلة يتفاخر بميدانه، الشعب بيهم فقير وعاجز وتعبان، وبيه صغار سن مغرور بلسانه، وبيهم موته بس عظم بجلد ممدود، دموعه تهيل هامل تبسه بحزانه، وبيهم يشتري الموت ب10 طقات، يدور السجن خاطر يلزم عنانه، وبيهم مال عدهم عايشين بخير، بغندرته ويطق والدنيا زعلانه، وبيهم عايش بلف وخيانه وبوق، بسبب ماكو عمل ويداوم بشانه، وبيهم خدم تخدم موقد الشبعان، الترس بطنه فقط بس الله من عانه، وبيهم خدم تخدم موقد الشبعان، الترس بطنه فقط بس الله من عانه، وبيهم سايبة تفردش مزاب الليل، بإمامك علي تيهنا ملفانه، وبيهم كم مريض يعاني من آلام، ما عند البضاعة ممدد حذانه، وبيهم هواي بعسر وبضيم، ما عندهم عشا وعياله جوعانه. النتيجة نريد رحمة ومرحمة ويثار، فتح باب السجون يكف خطايانا. هواي عيال ملتهبة بضغط تنهار، ابو البيت بسجن والغيرة تنخانه، مو صاحب امر بس بالنغد سكريت، مو صاحب امر بس بالنغد سكريت، اعاتب كل ضمير الحي بعنوانه، اشاور كل شهيم باكر وراه حساب، ضمير الحي عدل ما ظنتي انسانه، ضمير الحي عدل ما ظنتي انسانه. والسلام عليكم، داعيكم جاسم ثعلبي الحساني.